اليوم 3 16 سبتمبر 2025، هذا الثالث من الأسبوع رانا فيه هنا في دوار جبور. هذا تحلية مياه البحر مشروع فاسد. حنا نطالبوا اليوم رئيس الجمهورية عبد المجيد تبون إيفاد لجنة التحقيق من رئاسة الجمهورية ومن وزارة الموارد المائية باه يجوا هنا للمحمدية ويشوفوا التسربات. هذه قناة تحلية مياه البحر مشروع فاشل بمعنى كلمة. آخر معلومة، رانا في 3 mois، السكان تاع المحمدية راهم يعانوا من هذه تحلية مياه البحر. المدير تاع السيور قال لك رانا عطيكم الماء بالزيادة. حقيقة ان الماء راه بالزيادة. شوفوا الماء وين راه يروح. هنا رانا في دوار جبور، عندكم التسربات تاع الماء من دوار عربة حتى لدوار جبور. ما كاش قناة اللي راه تسرح، قناة فاسدة بمعنى الكلمة. شوفوا بعينيكم، حسبنا الله ونعم الوكيل. عندكم تسربات.